اقول لك ابني، انت اللي جايين يخطبوا لك بتنا؟ اي عمي، واني قدها وقدود، اني يسراوي بس لعبي كله يمنه. زين، انت ما قلت لي حضرتك ايش تشتغل؟ والله عمي بصراحة انا اشتغل منجم مال الماز. منجم الماس؟ لان هذا المنجم وين صاير؟ ببغداد عمي، بالعلاوي، مو اول متلوف ثاني متلوف، كأنك رايح للرواد. امشي كذاب، قم، وين اكو منجم مال الماس بالعراق؟ اي عمي، لعد هو وين اكو شغل بالعراق حتى تشمر علي وتسالني هيك اسئله؟ يعني انت ما تشتغل؟ بلي عمي، شو ما اشتغل على بختك، اصلا انا ابو الشغل، انا شو وقت ما تجيني تلقاني دا اشتغل. يدفضني وقول لي ايش تشتغل. بصراحة عمي، انا الصبح اشتغل ويا خالي، والعصر ادور على شغل. ها حلو، زين خالك ايش يشتغل؟ ها خالي الصبح يدور على شغل والعصر يشتغل وياي، كرف ما نلحق. لك دقوم، الله يطيح حظك وحظ خالك. ارجوك لا تغلط على خالي، انت مثل خالي هم حديقة بشرش بيها مي.